السلام عليكم، ألف صلاة وسلام على الحبيب مصطفى. اليوم إن شاء الله راكم شوفوا معايا، حبيت نطلع عليكم طلة خفيفة، راني ما نسيتكمش، راكم في البال بإذن الله تعالى. ظروف عدات فقط. اليوم حبيت نشارك معكم وصفة خفيفة ظريفة، وصفة كيف يقولوها، وصفة المزروب ولا وصفة بالزربة ليسونسيال. حبيت ندير معاكم هنايا جاري بطريقتي كما راكم تشوفوا معايا. ربيت البصلة تاعي، حطيت لي زيبيس، راس الحانوت، فلفل كحل، ملح، زيت، شويه زبده، قليهم كامل مليح مع اللحم. من بعد بعد ما يتقلوا مليح نضيفوا لهم شويه دبشه وشويه معدنوس وشويه تاع كرافس. ما كانش عندي بزاف، كانت عندي غسله واحده. كما راكم تشوفوا نمرقوا بالماء السخون، من بعد نخليوها طيب، ما تاخذش، درتها في الكيكوط ما دارش معايا ما 10 دقائق والوصفه تاعنا راهي جاهزه. والجاري تاعنا اليوم نسميه جاري بومزروب كما راكم تشوفوا معايا. ما حكمت وقت في التوجاد، ما حكمت وقت في الطياب. هذه الوصفه تاعنا اليوم، ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم. ما تنساوش البنات الجام ولي كومونتير، وان شاء الله يا ربي نحط لكم وصفات واحد اخرين ربي يقدرني. وما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه.